الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم القلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زمخستان بی شملتان زار زار زاد سر خادم مکراوینم چید بار بار وینم چید بار بار زان سرا ملنگ مکرا خلقنا پسنگ مکرا خلقنا پسنگ مکرا پلی شوق کی رنگ مکرا پلی شوق کی رنگ مکرا کلا بجارو آپ کلا بجارو